السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جيت ندير معكم وصفه le biscuit roulé. هاد le biscuit كان طلبته مني واحد المشتركة واليوم جيت نديره لها. تقدر يعني انا درتو بالكراميل وهي تقدر ديرو باي ذوق، يعني ديرو بذوق ال fraise، الليمون، الشوكولا. انا نعطيك la base وانتي تفنني في المطبخ ديالك. هاد الوصفة ناجحة 100%، ان شاء الله تجربيها. شوفي معايا هنا البلاطو تاعنا 30 على 40، درنا له papier cuisson. وحنا في البسكوي عندنا ثلاث مقادير اللي باينين، عندنا البيض، السكر والفرينه، فانيليا وشوية ملح. شوفوا في ال récipient تاعنا نديرو 4 حبات بيض، نزيدو لهم 120 غرام سكر، قرصة ملح، ونبداو نطلعو فيهم بال batteur. نبداو بالسرعة الاولى ومن بعد نزيدو السرعة اللي قويه. شوفوا هنايا نبداو نطلعو حتى ل5 دقائق، 6 دقائق. هذاك البيض لازم يولي شغل la mousse هكذا، la couleur تاعو تبيض. انا مزربه la vidéo ولكن خدات لي 7 دقائق وانا نطلع في البيض هدايا. من بعد نضيفوا له la vanille وهذيك الفرينة اللي هي 120 غرام ولكن بدفعات. صافي نديروا la quantité الاولانية ندخلوها غير بالعقل ب la spatule باش ما يحبطناش هذاك البيض. شوفوا نخدم ب la spatule من الفوق للتحت. من بعد نزيدو الدفعة الثانية ندخلوها كيف كيف. من بعد نزيدو الدفعة الثالثة اللي هي الاخيره. شوفوا معايا ونقعدوا نخلطوا مليح مليح. هنا البيض لازم يكون في درجه حرارة المطبخ باش يطلع لكم هكذا. لازم يكون خرجناه من الفريجيدير ولا بايت برا، يعني ماشي بارد. ونبداو نحطو هذاك الخليط اللي كنا طلعناه bien sûr بال batteur. من بعد نبداو نخدمو فيها هكذا ب la spatule. اللي ما عندوش la spatule يخدم بالملعقه عادي جدا، يعني هادو برك اداه يعاونوا يعني في الخدمه، ولكن اللي ما عندوش عادي يخدم بالملعقه. لازم المهم تكون كامل à niveau باش يجي le biscuit مليح. حطوها في الفرن 180 درجه لمدة maximum 10 دقائق. ما نخلوهاش طيب بزاف parce que كي طيب بزاف ومن بعد تتكسر لنا. اذا غير نشوفوها بدات تحمر شوية نحوها. انا هنا شوية جازت فيها طياب ولكن لا باس، يعني قدرت نتعامل معاها يعني difficilement بصح يعني قدرت ندير le biscuit ديالي. شوفوا هكذا نحطوها على طرشونه تكون نقية bien sûr نظيفه، ومن بعد نسيي نروليوها. انا هنايا راح لي المقطع كي روليتها على la serviette. حنا نروليوها كي نجيو حنديرو بها ال biscuit roulé، نروليوها باش تاخذ la forme، وكي نجيو نديرو بها une tarte نخليوها. شوفوا معايا هنايا درنا الكريمه. انا درت هاد الكريمة وانتم ديروا واش حبيتو. انا درت كاس ونص تاع كريمة شانتيي، درت زوج علب تاع crème dessert caramel، وزدت لهم بوطه صغيرة تاع الماء يكون بارد، من الافضل يكون بارد. شوفوا مع الاول تبان لكم جارية بصح نتوما ما تحبسوش الخلط، خلطوا حتى تطلع هذيك الكريمة. هي تاني هذه تاخذ وقت، يعني ماشي تمتم تملو، خلطوا 5 دقائق هكذاك تلقاوها طلعت هذيك الكريمة وشاده روحها. حطوها في الثلاجة. اذا كانت المطبخ ديالكم سخونة دائما حطوا هاد les crèmes في الفريجيدير، ومن بعد كي تجيو تخدموا بهم خرجوهم. ليك le biscuit ديالنا كنت روليتو في ال torchon، حليتو على سطح العمل وبديت نحط في la crème هذيك. حطيت la crème partout. شوفوا في le fond لتحت ما نعمروش بزاف باش كي نروليو هذيك la crème ما تفيضناش، ونقعدو نستعينوا بهذاك ال papier cuisson. شوفوا يعاون، شوفوا كيفاش يعاون. ندور ونجبد لل fond هيكا voilà. ومن بعد جبت موس تاع الخبز bien sûr اللي يكون كي المنشار، نقطعو به الجوانب باش يجينا le biscuit شباب travail propre. نعاود نغطي عليها ونحطها في الثلاجة هكذاك واحد النص ساعة تزيد تعاود تشد روحها باش ندير لها la décoration من الفوق. voilà بعد نص ساعة جبدتها كانت شدت روحها، خاطش كانت الكوزينة شوية سخونة صافي كانت العمل لازم دائما نحطها في الفريجيدير. هنايا درت لها la crème من الفوق. هو اللي ما يحبش يدير la crème من الفوق عادي يدير لها sucre glace ولا يدير لها glaçage chocolat ولا اي شيء. انا كي قعدت لي la crème زدت درتها من الفوق. انا دائما ليسي بال coupe-pâte يعاونني يعني في الخدمة هكذايا. من بعد اللي عنده هنا مكسرات يدير، اللي عنده لوز effilé ولا كاوكاو effilé يدير. انا ما كان عندي والو، درت له هنايا coffret، كان عندي coffret goût chocolat. هرستو هكا بغير بيدي، ومن بعد درتو من الفوق، زدت له الكراميل من الفوق، هذيك درتها في une poche وديكوريتها. Voilà، وتاني تقعدت لي la crème، درت des rosaces من الفوق. هنايا رفدتها غير بالموس، حطيتها في البلاطو تاع التقديم. Voilà، شوفوا le papier cuisson يعاون بزاف في الخدمه، يعني خدموا به في المطبخ، يسهل لكم كيفاش تخدموا، ترفدوا كيما نقولوا les gâteaux ولا تقلبوا les sablés تاعكم ولا. Voilà، وديكوريناها من الفوق ب des rosaces، وهاوليك le biscuit roulé تاعنا جاي شهي بنين. يعني تقدروا ديروه باي ذوق، يعني يجيكم هايل. وهذا le biscuit تقدروا تخدموا به les tartes، كيما la dernière fois اللي درت لكم la tarte d'anniversaire بهذا النوع تاع البسكوي. دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء.